مرحبا، أهلا وسهلا فيكم بقناتي أكلي أونلاين. اليوم بدنا نعمل مع بعض مامونية. المامونية نحن نطبخها دائما يوم الجمعة. أكلة طيبة كتير وطبخة بسيطة وحلوة كتير. حبيت أعطيكم وصفتي. استعملت مقادير صغيرة ممكن تضافوا الكمية. المقادير: سميد نص كوب، سكر كوب، 3 معالق زبدة أو سمنة كبار، ماء 2.5 كوب، رشة قرفة وقشطة، فستق حلبي للتزيين. أول شي جبت طنجرتين، طنجرة كبيرة وطنجرة أصغر. الطنجرة الكبيرة حطيت فيها الزبدة وحطيتها على النار. طنجرة تانية غليت القطر، حطيت السكر مع المي وحطيتها على النار. بس دابت الزبدة بضيف السميد. لازم السميد أقلبه على نار هادية مشان ما يحترق. ما بيصير أبدا أوقف تحريك، لازم أضل عم بحرك. بس السميد أخذ اللون الذهبي ووصلت للون المطلوب، بضيف القطر على دفعات وبنتبه لأني القطر عم بيغلي. الطبخة خلصت تقريبا، جهزت المامونية. هلا بعيفهم يغلوا دقيقتين مع بعض القطر والسميد، بطفي تحتهم وبعيفهم 10 دقايق. بعدها بصبها بصحن. طبعا اللي بحب دسمة أكتر من هيك بإمكانه يزود السمنة أو يضيف معلقة سمنة صغيرة على الصحن بتدوب لأن هي سخنة. زينتها بالقشطة اللي أنا عملتها قبل بفيديو سابق. قشطة كتير بنصح فيها، كتير طيبة. رشيت عليها فستق حلبي ورشة قرفة. صار طبقنا جاهز. إن شاء الله يعجبكم وتجربوه وتعطوني رأيكم فيه. حبيت أعطيكم وصفتي. كمية المي حسب نوع السميد، من 2 لكاستين ونص بالعادة بتاخد. أنا استعملت 2.5 بيطلع قوام أزبط. صحة وألف هنا. أما الفيديو اللي جاي كمان من مطبخنا الحلبي، كباب باذنجان مشوي بالفرن بطريقة كتير حلوة. انتظروني بالفيديو اللي جاي. لا تنسوا تعملوا لايك واشتراك بقناتي وتزوروا صفحتي على الفيسبوك ليليان كيك ليصلكم كل جديد. باي باي.